السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الآن وصلنا للدوزيام ميثود اللي هي سوستراكتيف في لاكاف، الكالكول ديال لاكاف، وهي كونسيرن لي زيليمون سيركيلون. يعني كما ذكرنا في الحلقة ديال لاكاف اديتيف، ميثود اديتيف، إليمون ديرابل وكاينين إليمون سيركيلون. هنا كنستعملوها لي زيليمون سيركيلون. كنبداو l'excédent brut d'exploitation ولا كان عندنا انسيفيزون بريد ديكسبلوطاسيون على حساب. هنا فين كنا قلنا راه شرحنا في الحلقة السابقة، كاين في الاي سي جي تي اف ار، وكنهزوه من تما من الاي سي جي وكنحطوه هنايا في لاكاف. كنبداو بيه l'excédent brut d'exploitation، كنزيدوه autre produit d'exploitation وكنقصو منو autre charge d'exploitation. هادو راه تهزوهم من سي جي، حيت نورمالمون الا بديتو بالاكسيدون بغيت راه نورمالمون خصكم تكونو درتو لي سي جي، طابلو د لي سي جي. وهنايا يعني هادو autre produit و autre charge كنهزوهم من تما من لي سي جي، كنديرو بليس وهادي موان، وكنجيو لي ريبريز ديكسبلوطاسيون ترونسفيري شارج. عندنا هنا إليمون سيركيلون. إلا لاحظتو في الميثود أديتيف كنا استعملنا إليمون ديرابل، وهنايا غادي نستعملو إليمون سيركيلون. هادي جوج تمارين أننا نديرو شي تمرين ونشرحو فيه هادو كاملين. بالنسبة لي دوطاسيون ديكسبلوطاسيون تاع هي إليمون سيركيلون. وهنا لي برودوي فينونسيير كنزيدوهم لي برودوي فينونسيير. هنا دايرين صوف لي روبريز سير بروفيزيون ريغلومون أو sur provision durable et reprise sur amortissement. هادو كيتسماو دوك لي ديرابل. هذا ريغلومون او ديرابل عندهم الكلاس 1 والباسيف فينانسمون بيرمانونت. وبالنسبه لي reprise sur amortissement كونسير لي زيموبيليزاسيون، حيت l'amortissement كنديروه مع لي زيموبيليزاسيون. وهنا كنقصو لي شارج فينانسيير فيهم صوف لي دوطاسيون كاملين الا لي دوطاسيون sur actif immobilisé ou le financement permanent. بحال لي برودوي فيها دوطاسيون sur actif immobilisé و financement permanent. هادو ديرابل. إلا لاحظتو هادو راه استعملناهم في ميثود اديتيف، يعني ماعادش نستعملوهم في هاد لا ميثود اخرى. برودوي لو كورون sauf les produits de cession des immobilisations. وهنا لي روبريز لي برودوي دي سيسيون دي زيموبيليزاسيون. لا لاحظتو وريتو كيفاش كتحسبوها، راه درناها في ميثود اديتيف، يعني هنا ماغاديش تكون درناها في ميثود اديتيف. هنا ماغاديش نديروها لي روبريز سيغ سيبفونسيون دانفيستيسمون. هذا الا لاحظتو سيبفونسيون دانفيستيسمون لي روبريز راه كاين في لي برودوي نون كورون، كاين تابع لي برودوي دي سيسيون. انتبهوا ليه جيدا لانه بعض الخطات كيكون بييج، كيكون عنده لو مونطون كاين في سي بي سي ولكن هو ما داخلش في هاد لي روبريز اللي عندنا هنايا، كيكون بوحدو. يعني ردوا ليه البال وحاولوا تدخلوا في لي برود في لي دوطاسيون في لي روبريز نون كورون في سميتو في ميثود اديتيف. هذا نعاود لي روبريز سور سيبفونسيون دانفيستيسمون هو إليمون ديرابل، يعني خصكم تدخلوا في الميثود اديتيف في لي روبريز نون كورون في ميثود اديتيف. وهنا ما كندخلوهمش، يعني كنقصوه كيتنقص. نا روبريز سور بروفيزيون ديرابل اي ريغلومون تاع هادو إليمون ديرابل، يعني ماغاديش يحيدو اي حاجه ديرابل ما غاديش نديروها في هاد الميثود. شارج نون كورون سوف لا فينا. لا فينا لا لاحظتو راه ديجا درناها في سميتو في ديك الميثود اخرى اديتيف. اي دوطاسيون سير لاكتيف موبيليزي فينانسمون بيرمانونت تاع هادو خصهم ما يكونوش في هاد لا ميثود هادي، يعني اي حاجه ديرابل ما كديرش. وهنا كنقصو لامبو سيغ لو ريزولطا. هو ليس كاين في سي بي سي وكاين حتى في لو سي جي، راه كيما كاين في لو سي جي وكنهزو لو مونطون كنحطوه هنايا. وكيعطينا لوطو فينونسمون. لوطو فينونسمون كنقصو منو لي ديفيدون وكيعطينا لاكاف. هذا هي الميثود اخرى، ونتمنى تكونوا استفدتوا، وان شاء الله غادي نشرحها في التمارين باش تفهموا اكثر. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.